السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة توب هميزات. اليوم غادي نشوفوا العروض ديال كازون، ديال العروض الاولى ديال سنة 2026. العروض ديال هذه السيمانة غادي يكونوا مختصين غير بالاطفال. خليكم معنا حتى الاخر ديال الفيديو باش نشوفوا كاع العروض. يلا نبداو. غادي نبداو بهاد la vaisselle هادي من la marque كاندي، اول مرة تجيبها كازيون. فيها ال garantie ديال عام. Dimensions ديالها عندنا في الطول 85 سنتيمتر على العرض 59.7، وفي الدخلة ديال la vaisselle فيها 59.8. الثمن ديالها كان 3000 درهم، دابا ديري ليها 2400، يعني كتوفري 600 درهم، 48 الف ريال. كاين عندنا هاد la machine هادي panini et gaufres، كنقدروا نبدلوا هادوك les plaquettes ديالها. الثمن ديالها 200 درهم، كنديرها 270، يعني كنوفروا 70 درهم، من la marque بونومي. هاد السيمانة العروض ديال كازون كاملة خاصة بالاطفال. غادي نبداو بهاد الناموسيه ديال الاطفال اللي فيها 120 سنتيمتر على 60 سنتيمتر، وفي العلو ديالها فيها 12 سنتيمتر. كانت دايرة 260 درهم، دابا كتبقى لينا غير ب 200 درهم، 4000 ريال، يعني كنكونوا وفرنا 60 درهم. كاين عندنا هاد l'ensemble ديال baignoire ديال pour des bébés، كيجيو فيه ثلاثه، كتجي فيها الطاسه هذه كيبينوها لكم مسرحه وكيمكن لك تجمعيها، وكاين هاد ال baignoire هذا اللي كيجي فيه الداخل فين كنحطوا ال bébé، وكاين هاد السطل هذا اللي كيتجمع حتى هو. الثمن ديالهم 320 درهم، كانوا دايرين 500 درهم، يعني كنوفروا 100 وكنوفروا 180 درهم. كاين عندنا هاد الوساده ديال الرضع، الثمن العبار ديالها 30 على 15 سنتيمتر، الثمن ديالها 25 درهم، كانت دايرة 30 درهم، يعني كنوفروا 50 درهم. وكاين عندنا هاد المانطه هادي اللي الثمن ديالها 150 درهم، كانت دايرة 200 درهم، 4000 ريال، يعني كنكونوا وفرنا 40 درهم. هنا كاينه في اللون ال rose في الصورة، mais كاتبين كاينه divers couleurs، يعني غادي يكونوا في les couleurs الاخرين، يقدروا يكونوا في ال bleu وفي البيج. المهم حتى نمشيو للكازيون ونصوروا مباشرة العروض. عندنا هاد ال sac ديال الظهر بالنسبة للرضع اللي كنديرو فيهم les biberons، الثمن ديالهم 160 درهم، كانوا دايرين 200 درهم، يعني كنوفروا 40 درهم. غيجيو في هذا ال couleur هذا الخضر، وغادي يجي في ال gris foncé وال gris clair. كاين عندنا هاد ليزار هذا اللي يجي حتى هو غير في ال rose، مكتوب عليه مولود سعيد. العبار ديال ليزار 90 على 155 سنتيمتر، والعبار ديال المخدة 25 على 15 سنتيمتر. الثمن ديالهم 40 درهم، كانوا دايرين 60 درهم. كاين عندنا هاد القرعة ديال الزاج اللي كتهز 240 مليلتر، الثمن ديالها 27 درهم، 540، كانت دايرة 40 درهم، 800 ريال، يعني كنوفروا 13 درهم. ومكتوب فيها هنايا غادي يجيو فيها بزاف ديال الالوان من غير هاد الخضر. كاين عندنا هاد الغزازه هادي، كاينه في ال rose وفي ال bleu، كاتبين هنايا divers modèles، يكونوا بزاف ديال les modèles فيها، من la marque بيبي نوفا. الثمن ديالها 17 درهم، كانت دايرة 25 درهم، يعني كنوفروا 8 دراهم. كاين عندنا هاد اللهايه هادي اللي غادي تجي في بزاف ديال les couleurs، الثمن ديالها 14 درهم، من 0 حتى 3 ans. وكاين عندنا هاد شفاط الانف اللي الثمن ديالو 25 درهم، كاين داير 40 درهم، يعني كنوفروا 15 درهم. هادو هما العروض ديال كازون ديال هاد السيمانة. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش الاشتراك على القناة وتضغطوا على زر like، واللي جرب شي produit يشارك معنا في les commentaires. حتى الفيديو جديد ان شاء الله.